قبورها النبي زيارة بقيع مركز ودعيي وددت لو أني رأيت إخواني وحان جعل هذا يقولون جعل سنها إنه ولا لها أركي لها أصحاب توعيكور هذين أو لسنا إخوانك مئننك ولا لها هين لا أنتم أصحابي إنكم أصحاب تيباتهين ولا لها واكو عني قد بدي من دونا الرومين دونا يكو عني يرقب رسولكم سيادو قرن دون تا صحابة وحيد هذين دتكاس ما بد أركين أدوكو يكون كوما يرق سيادو قرن دون تا قيامها هل كي وجه قدوك دقيان أي ويسد مرينيان وإفتيميسا أي بنك حوت كي يقول من دون أبو رسولكم يدي بقولي اللي باتصف أي جنة قال يسبوا النبي يقول دتك قالوا جنه وبقولي اللي باتصف سديت الصف ومد إذا أبو رسولكم يدي أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة قلنا بلى عبد الله بن مسعود بايري نبي قال مالنا والريوح نقولي رالي ما كنتهين لها مرك الله قيبي أفر قيبه دتك جنة قال يا أفر مرك الله قيبي قيبنا النقطان رالي ما كنتهين أصحاب وحيد هذين ها أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة أهل الجنة مرك الصدح الله قيبيه قيبنا النقطان ما كنتهين رالي بأن هيد هذين مرك النبي يقولي والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة وحان رجينا يا وكل رجوينا هي كي أبو ريبا كل دارته الجنة دينات كلا بد إني كنت جيسان ما كل رجوينا هي برسولكم